الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن واستغفر. الله أكبر. أذن واستغفر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. ما أنا تعبان وعايز أقول كلمتين لله، في الله، من الله إلى الله. علنا نهتدي. عرفنا كيفية قراءة الفاتحة من خلال يوم الجمع القائم على ظل ذي 3 شعب يشكل يوم، هنا بمقدار 1000 من خلال النجم و100,000 من خلال المقياس اللي أعطانا إياه قبل أن يأتينا القرآن ويشكل لنا نواة هذه المنظومة العلمية اللي بتعزف لنا ما يسمى ديمومة قائمة على مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فهنا بنذكر في الكتاب عليه الصلاة والسلام وأخاه هارون عليهما وعلى سيدنا محمد والأنبياء والذين سبقوهم بالإيمان وذريتهم والتابعين، بنجد أن سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام عندما قرأنا الفاتحة وعندما سنقرأ الفاتحة، لأن الفاتحة متجددة، بما إن الألف اللي هو في أول ما أنزل أول آية تسمى الزبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حتى يشرح لنا علوم الألف والعين والواو والزال إلى أن نصل بالله من الشيطان الرجيم، علشان ينجينا مما نحن فيه، لأن الشيطان الرجيم يشكل لنا هنا مقياس من خلال قانون المثلث، يشكل نواة الجهل، أي في ذاته نواة، وبناء عليه بنرى هذه النواة اللي هي في ذاتها برضو 10 كما الديانات، لأنها من أساس نواة العشرة اللي ستنجب مسلمة 10 كاملة، يهودية 10 كاملة، مسيحية 10 كاملة، بتضرب 3 في 10 يديك 30. ال30 دول المقياس اللي أعطاه إياه رب العرش العظيم من خلال ال30 يوم اللي وعده فيهم من خلال الحديث اللي هيدور بين سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام وربه سبحانه وتعالى على ما يسمى جبل الطور، اللي هو بما يسمى وبما قلنا من قبل أنها تشكل رأس المثلث رقم 1 يحجها العلم، أي العلماء والأنبياء، مصر رقم 1، وهذا ما يسمى بمثلث الحرم اللي حرم فيه الدم وما للغير، بيبدأ رقم 1 من مصر، رقم 2 أولى القبلتين، رقم 3 بكة. فنجد أن عندما أتى القرآن شكل لنا نواة العشار حتى يعلمنا بما أتانا من فضل قائم على الزوجين، نواة العشار القائمة على مثلث العبادات العشرات وتكامل نواة
المنظومة الرقمية اللي بتشكل لنا نواة العلم. يبقى هنا وجدنا عندما جه سيدنا موسى بنرى جمع مثلثه من خلال عندما سأل ربه في الطعام، عندما تذكر أهل بيته في الطعام، فبيدينا الحديث علشان يلخصه لنا في النهاية إن المنوط بهذا الفكر اللي يسكن باطن القلب، مش القلب، باطن القلب، أنه سأل ربه دون أن يدري أن هذا هو السؤال، لأننا خلق الإنسان عجولا بناء على أنه بيتسرع كما أنا أتسرع في الكلام حتى أؤتيك بما تحتاجه ولا تعي عنه شيء وما فيش عندك فرصة إنك تسأل، وبناء على هذا الوقت وهذه الفرصة اللي بتشكل لنا سبب بنسأل حتى نكون سبب للآخرين. لأن في اتبع سبب واتبع سبب. فهنا بنجد سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام عندما قال في نفسه البيت بلا ماء بلا طعام، فهنا ربه خاطبه من خلال ضرب الحجر 3. فهنا إن لم نرى هذه الثلاث، نرى هذه الثلاث أهرامات اللي هم حرام الرغيف الدائرة المغلقة، حرام الدائرة المغلقة، علشان ظهروا بمثلث. المثلث ده يديك الثلاث تكوام ده، يعرفك مين اللي كان الرغيف. يبقى أدا 3 كمان، ما خدتش بالك من دول، نديك بقى علشان تعرف 9، علشان 3 في 3 ب9 تكامل نواة الإنسان. عند سيدنا الخضر عليهما جميعا الصلاة والسلام، عندما ذهب هو وسيدنا شعيب وترك أخوه مع البهايم اللي كل ما يسيبها 5 دقايق في ظل 5 دقايق، ده هو زادهم 10 أيام، النواهي اللي هي 10 الكاملة الديانات الحق 10 أيام، يعني 30 يوم اللي هم المثلث 3 في 10 ب30، وزدناهم 10 حتى تعي ال10 دي اللي بتشكل الكارت الأول أو الفيزيتا اللي خدتها عندما استعذت بالله من الشيطان الرجيم، أعطاك ما سألت ولا تعي أن هذا نوع السؤال. 10 اللي هم لك هنا مقياس تشكل نواة مثلث العبادات ونواة العلم. مثلث العلم بتاع مثلث عدة الهندسة. ما هو فيه أستاذ محترم يقول لك أنا ما أعرفش غير مثلث عدة الهندسة، أكتر من كده أنا ما أعرفش مثلثات. طب يا أبو جهل أفندي يا اللي مسكت علم لا تعي عنه شيء، ما تدبرتش أن أساس المستطيل يا مسطول المثلث، وأساس المربع المثلث، لأنك لا تبني مستطيل ولا مربع إلا من خلال المثلث، والمثلث يشكل صفوة الزوجين، لأن عندما تستخرج المثلث بتجيب المربع تاخد منه المثلث اللي هيقام عليه الزوايا والمسافة. فهنا بنجد المثلث كمقياس شفناه في ضرب عندما سأل نفسه ده رايح يكلم رب، وايه السعادة دي، ده يكفي انه يسمع صوت رب العرش العظيم ده. فهو بيجري كده يعني جاب في نفسه في خاطره ان هو ما امنش اكل البيت، فقال له لا استنى انت كده اضرب كده عشان يدينا المثلث. يبقى ده المثلث اما تضربه في 40 اللي هو 4 يديك التورث، واذكر الارض والقمر والشمس والنجم 4، واذكر 4 الإحياء، كيفية الإحياء 4 من الطير، واعرف إيه المثلث الثلاثي والرباعي والخماسي والسداسي إلى أن تعرف إيه الحكاية، لأن أعلم من الله إنك واقف عند الرباعي ومش داري فيه إيه، لا ده فيه سداسي وثماني. يا عم الموضوع منظومة ولها نظام. النظام القائم الآن 9.9 ينقصه 1، والسر في الواحد، وهذا الواحد بداية اللانهاية. ولكن الصعوبة في كيفية التعرف عليه. ما هو لازم تتعب،
علشان تجمع، وبقدر جمعك أجمعت أم هي جمعتك، وكل ما جمعته هنا بقانون الترتق الدائم فهو في زوال، ولكنه إعجاز الآية اداله البقاء من خلال تأتون فرادى وفود وكالزرع حصيد، شجرة في جذورها في الأرض وفروعها في السماء، حصيد. عندما نعي الحصيد أيوه ما هو لا تاني ولا تالت. روح. فرأينا هنا المثلث من خلال ضربه للحجر 3 ووجد فيه الدودة. فهنا عندما نضرب هذا المثلث 3 في 10 يدينا 30. دول نواة المثلث القائم على ما يسمى بنواة العشار اللي فرض على سيدنا موسى، وزدناهم 10 حتى نعي الأربعة التورث كما ذكرنا، الأربع كواكب من وارثهم هو الله لنشأهم من هذه الذرة. يبقى تورث الذرة تعمل بالدفع الذاتي من خلال الترتق الدائم كما هو قائم الآن. هناك بنرى مثلث مع سيدنا موسى وشعيب عليهما الصلاة والسلام عندما ذهب لمقابلة سيدنا عليه الصلاة والسلام الخضر، خرم السفينة حتى تعي ده فيه هنا ده القانون الأحرف والأرقام هنا يعقدك، بس له نظام في الشرح، ولكن أنا بلخص لك المضمون حتى تغوص داخل هذا المضمون وترى بنفسك الأحرف والأرقام كيفية حركها، الكون العظيم. وبعد ذلك عندما أذكر لك الحرف والرقم ستعي ما أقول من خلال إلمام الموضوع بشكل مثلث حتى نعي كيفية الضرب والحساب وعدد السنين والحساب، الضرب والجمع والطرح. فهنا خرم السفينة رقم 1، رقم 2 قتل الطفل، رقم 3 بناية السور. والخرم ده ملخص لمثلث الخرم يعطينا ال 12 عين، ولكن دي النواه، ولكنها في نظر من هو أتى بالحق أنه الشر، ولكنه الخير يرتدي جلباب الشر حتى يتمكن من الذهاب والإياب. ما هو بيجيك بأي شكل، تقوى الله في العلم اللي هنحاسب عليه بقانون فرض كفاية. فهنا الخرم أعطانا نواة النافورة، الخير يتجه، ما هو 2 أعطانا النفس اللي من خلالها هيشتغل هذا الميزان الخر اللي هو الفساد في البر والبحر. هنا وجدناه في البر من خلال ال10 اللي ضلهم السامري، وهنا في البحر عندما ارتدى جلباب الحق الباطل حتى يتمكن من المقربة اللي بيسموها بعض ناس ضالة، يقول لك الغاية تبرر الوسيلة. إزاي؟ ده قانون هبل
هبل هبل. وبلاش اقول حاجه تاني. فالنفس هي اللي هتفسد وتصلح. اللي قتلت، هذا القتل يعلمنا بأن الموت يشكل نواة بداخلها الإحياء، لأنه خلقك أحياك من هذه المادة، ولكن أحبب من شئت إنك مفارقه علشان تعلم أنها ميقات وبعد ذلك ذكريات. بس نوع ذكرياتك إيه اللي عملته يستحق الذكر، وإنه له لحافظ من خلال ما قلت في هذا اللوح اللي هو منكم. بنعي أن هنا النفس تشكل ارتداد جلباب من نور، لأننا نرتدي جلباب من نار ويسمى من قطراء وتغشى وجوههم النار. افهم الحكاية علشان الموضوع بسيط جدا، قائم على تقوى الله والنظر إلى المثلث، مش بتاع عدة الهندسة، مش بتاع عدة الهندسة أبو 9.9، لا، المثلث الكون العظيم مقياس الأنبياء والتابعين، وضعه رب العرش العظيم قسطاس مبين ومعلوم. فهنا رقم 2 ادانا النفس، يبقى هنا ادانا الروح بمشابه بقانون المتشابهات حتى تعي كيفيه زي الروح الرسول عليه الصلاه والسلام، النفس سيدنا ابو طالب، الجسد اللي هو في النار ابو لهب. فعندما نفسك كده تعزف مثلث كده يجزأ لك من اول ما هيبدا ربنا الخليقه، مش من بعد، لانك هتعلم من قبل ومن بعد، وانت بينهما شاهد. شاهد على ايه؟ شهدت ايه في التلفاز ويعارض التلفاز ماذا عرفت؟ اتيكم بامر العزيز الرحيم بمثلث نواة ذره لواقح رياح كما وعدت، ووعد الحر دين عليه. ستؤدي لانجاب مجره كونيه نظيفه نظيفه قائمه على حجه بيضاء. رقم 3 البناء. تبني وينسف ربي نسفا بمقياس مثلث الذرة، مثلث نواة الذرة، من خلال المواقيت المسماة بالمعادلات النسبية القائمة على مواقيت ليها بداية ونهاية مؤدية إلى اللانهاية، لأنه مشرق يوم ب1000 عام ما نعود مؤدي إلى مشرق 100,000 وهي تسمى عليين، ومن خلالها تنطلق إلى عليون، وعليين لن تدركها ولن تدركك إلا عندما تعد 99 والواحد. أنت وصلت 9/10 لسه الواحد، وما أدراك ما الواحد. يبقى هنا رقم 1 قال لك الماء لأنها دلالة تحمل الفلك، وحمل فيها من كل زوجين 2 ادتنا وخلقنا من الماء كل شيء حي، ومن خلال هذه النواة تأتي النفس اللي هتتكون، لأنها تشكل عناصر ملك لرب العرش العظيم، ملك الله. وبناء على هذا الملك اللي يشكل في النهاية جمع ملائكة، عشان نقول ذكور وإناث، ما هو قدامك اهو الشمس ما هي مؤنث، والأرض ما هي مؤنث، والشمس والنجم والنجم مذكر، والقمر مذكر. هذا ما يسمى بالتذكير، حتى نعم نقول كفانا قول بلا قول، علم بلا علم، ندعي ونحن أهل المغفرة والتقوى.
فتقوى الله مع الله، من الله إلى الله، لا تنظر إلى الآخرين بل انظر إليهم أنهم نفسك. عندما يتألم صبعك في سوريا لأنه رجل واحد ولكن تشردت نفسه من نفسه، وعندما تعرف ان مخك تعب اعرف ان في مشاكل في مصر، وعندما ترى ان رجليك بدات الاكسده تاكلها اعرف ان هي بدات بالعراق ووجد لنا لها بغله مقياس، وبدات العراق وسوريا ولبنان ومصر، وكل سنه وانتم طيبين لازم تطلع متسلمه كده اهو كما هو قائم الان، لانه مكتوب ولن نحظر هذا المكتوب بقانون علم البعث اللي بيشكل لهما قسطاس مبين ومعلوم، وهما القبل والبعد الزوجين ونحن بينهم. نقشر بطاطا.